إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصف وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم رب هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم يا باقي انت الباقي بسم الله الرحمن الرحيم يا كافي انت الكافي بسم الله الرحمن الرحيم يا صافي انت الصافي بسم الله الرحمن الرحيم يا هادي انت الهادي بسم الله الرحمن الرحيم يا وهاب يا بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم فاستجبنا له ونجيناه وكذلك ننجي المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرة سامحي الدين مشكلة بسهل الخير بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرة غوص الأعظم أغسطنا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم بسهل. يا إلهي علينا كل صعب بحرمة النبي سيد الأبرار سهل بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم فينجلي بجلالك يا الله يا الله يا الله جل جلالك بنو قوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وأهل بيتك مبارك وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي رضي الله تعالى عنك وعنا معك بمحبوبيتك يا محيي الدين يا محيي الدين يا محيي الدين رضي الله تعالى عنك وعنا معك بعنايتك يا معين الدين يا معين الدين يا معين الدين رضي الله عنك وعنا معك بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت يا شيخ سيد عبد القادر جيلاني سيد لله يا عبد القادر جيلاني سيد لله يا شيخ عبد القادر جيلاني سيد لله يا شيخ عبد القادر جيلاني يا عبد القادر جيلاني سيد لله يا عبد الشيخ <سؤال> عبد القادر جيلاني سيد ليلى يا حضرة الشيخ سيد عبد القادر جيلاني سيد ليلى يا حضرة الشيخ سيد عبد القادر جيلاني سيد ليلى يا حضرة الشيخ سيد عبد القادر جيلاني سيد ليلى مشکلات بے عادت دارے میں ماں شیل اللہ بوسی عظم پیلے ماں ماں ہماں مختات پھول حاکت رفا الودک دعب بوسی عظم سیدہ خوز یدین لا شاہ دینہ خوز یدین شیل اللہ اندنور احمدی اپنی مدار یا شہ وقت رس و بریات یا صحیح وقت امداد کن امداد کن حسرن جو غم آزاد کن دردین و دنیا شار کن یا غوث عظم دستگیر غوث عظم بمنے بیسر و سرمو مدد ابناء دی مدد کعبہ امام مدد یا جناب غوث عظم دستگیر دیجئے امداد یا پیران پیر پیش از قضا سُبْحَانَهُ يَا غوث يا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم وعلى اله واصحابه وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم وتوب علينا انك انت الله الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا شباب السلام عليك يا السلام يا شباب السلام عليك يا شباب السلام عليك يا شباب السلام عليك يا شباب السلام عليك يا السلام غارقم سن نقبی پیک کو سین پہلے تو شکر کی السلام ہے صلی اللہ علیہ وسلم و امصار العقوب بالام بعال بر فزاق القوم بالغفر والعلي السلام نور الجسم أبناء شريرتم فضلتي من بعد الشكر ولا دلتم بمتصالي السلام نور الجسم أبناء مقامكم رعونا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عجيبا انا في حضره التقريب وعدي يسرفني وحسبي سجل علي السلام انا البادي اشهد كل شيخ ومن ضعف الرجال وطاهت علي السلام الثاني خلال <سؤال> من قروز عزبي وتوجني بتيجان بالإيجان كمالي السهمي وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سوالي السهمي ولا على الأقطاب جرعا فأعطينا لصار الكل غورا في زماني السلام أسلم <applause> نعم أمي بلد شمالي ولو ألقيت سري في جبالي لدكت مخطفة بين الرماني السلام أسلم أمي بلد شمالي ولو ألقيت سري في جبالي لخاندت مخطفة من سر حالي السلام السلام على الشاهين ولو ألقيت سري فوق بيت لقام بقدرة مولى تعالي السلام السلام على الشاهين فحل يا أنا معي الدين اسمي وأعلامي على رأس جبالي السلام

عرش اور کرسی جھکے تعظیم احمد کے لیے اٹھ کر اے مومنوں تسلیم احمد کے لیے یا نبی سلام اللہ